مبدئيا أنا مش جاي أحكي عن فوائد أو أضرار اللحم الأحمر. أنا جاي أعطيك شوية حقائق ومعلومات عن عراب السفرة التاريخي. اللحم الأحمر، اللحم الأحمر أنواعه وأصنافه وشوية معلومات مثيرة عنه، فخليك معي. تنويه: إذا كنت من الجماعة النباتيين فأنا بنصحك تحلق من هون وتهدي على أي ضمة نعنع في مكان تاني. الأكثر استهلاكا في وطننا العربي نوعين من اللحوم: لحم العجل ولحم الخروف. في البداية نيجي للعجول. العجول يا صديقي في منها كثير أنواع: عجول الواغيو والأنجوس والسنتيمال والليموزين وغيره كثير من الأنواع. ما بهمنا، اللي بهمنا نوعين، هم الواغيو والأنجوس، وهم الأكثر شهرة والأغلى والأكثر استهلاكا على مستوى العالم. قطعة لحم الواغيو هي أغلى قطعة لحم في العالم على الإطلاق، ويقدر سعر الرطل الواحد اللي هو نص كيلو تقريبا ما بين من 200 إلى 300 دولار، يعني الكيلو ب 500 دولار تقريبا. ولا استنى شوي، هذا الواغيو العادي مش الكوبي واغيو. الكوبي واغيو يا صاحبي بوصل سعر الكيلو منه ل 1500 دولار أمريكي. طيب ليش لهالدرجة غالي؟ وشو الإشي المميز في هذه اللحوم؟ خلينا نتعمق أكثر في لحم الواغيو. مبدئيا كلمة واغيو تعني بقرة في اللغة اليابانية، وبترجع قطعة لحم الواغيو لأربع سلالات عجول رئيسية، وبتم تربيتها بطريقة خاصة بحيث تتوزع الخلايا الدهنية بالتساوي داخل الأنسجة العضلية. وهذا هو السبب في أنه لحم الواغيو يبدو ورديا وطعمه شديد الرقة. تم تصنيف الواغيو وفق عاملين رئيسيين: واحد، كمية اللحوم اللي بتم استخراجها من العجل، واثنين وهو الأهم، نوعية الدهن الرخامي اللي بتخلل الأنسجة مثل الرخام. وطبعا كل ما كان الترخيم أكثر كل ما كانت قطعة اللحم أغلى. وبتم اعتماد بيع لحم الواغيو في اليابان من درجة A1 إلى درجة A5، وكلما ارتفعت الدرجة ارتفع السعر. اكتسب لحم الواغيو مكانة أسطورية، وهناك العديد من الأساطير حول مزارع الواغيو وطريقة معاملة العجول، من الحصول على جلسات مساج يومية وصولا إلى تقديم النبيذ والبيرة إلى العجول. مزبوط، هاي أساطير، لكني أنا شخصيا ما بستبعد أي شيء منها. واللي إحنا متأكدين منه عن تربية عجول الواغيو إنه بتم تربيتهم في مزارع خاصة ضمن مساحات معينة، وبتم تغذيتها بمزيج من الألياف المركزة عالية الطاقة المصنوعة من الأرز والقمح والتبن، وبتم إطعامها 3 مرات في اليوم لحتى ما توصل نسبة الدهون في جسمه إلى 50%. اللي ما بنعرفه أكثر من اللي بنعرفه عن أساليب تربية الواغيو، لأنه المربين في اليابان بيعتبروها أسرار وما بيكشفوا عنها بسهولة. لساتنا في الواغيو؟ نعم يا صديقي، ما زلنا في الواغيو وما زلنا في كوكب اليابان. في حين أن هناك أكثر من 300 نوع متاح من الواغيو، فإن أبرز هذه الأنواع تأتي من 10 مناطق في اليابان. وواحدة من أغلى قطع الواغيو في اليابان هي الماتا سوساكا واغيو، يا رب أكون لفظتها صح، في محافظة مي، وهي محضرة حصريا من إناث أبقار مدللة تحظى باهتمام كبير بسبب رقتها. وفي عام 2002 بيعت بقرة واحدة من طراز ماتا سوساكا مقابل 400 ألف دولار أمريكي. ومع ذلك فإن أهم قطعة واغيو في اليابان هي الكوبي واغيو في محافظة هيوغو، وبتم تحضيرها من العجول والثيران المخصية. ووفقا لبزنس انسايدر يعتبر واغيو الزيتون من أندر شرائح الواغيو في العالم، ويأتي من عجول تتغذى على قشور الزيتون مضغوطة ومجففة وممزوجة مع علفها. بكفي واغيو، خلينا نطلع من كوكب اليابان وداعا أيها الكوكب الجميل. نروح لاسكتلندا ونبدأ مع المركز الثاني في عالم اللحوم والستيك، الأنغوس الاسكتلندي. بدأ تحسين وتربية عجول الأنغوس في مدينة إبردين في اسكتلندا من أكثر من 200 سنة، وحاليا تتربى في عدة مناطق في العالم، أشهرها طبعا هو موطنها الأصلي اسكتلندا والولايات المتحدة الأمريكية. وطبعا الوصفة الأهم من لحم العجل هي طبق الستيك، والمواصفة الأهم في قطعة الستيك هي الترخيم الماربلينج، ونفس القياس في الواغيو الياباني بينطبق على الأنغوس الاسكتلندي. استهلاك لحم الأنغوس عموما منتشر في العديد من دول العالم لأكثر من سبب، منها أنه بيتم إنتاجه بأكثر دولة في العالم، ومنها أنه سعره منخفض نسبيا طبعا بالمقارنة مع سعر الواغيو، وجودته ممتازة وما بغادر الموائد الفخمة الأمريكية والأوروبية. بتراوح سعر كيلو لحم الأنغوس من 50 إلى 300 دولار. هذا السعر متغير حسب تربية العجل ومكان القطعة منه وجودتها ومواصفات. وحاليا صاحب الرقم القياسي في عالم الأنغوس هو مربط نيو ساوث ويلز
اللي باع ثور واحد مقابل 280 ألف دولار. لكن يا عزيزي يبقى الواغيو الياباني متربعا على عرش أفخم وأفضل وأغلى اللحوم الحمراء في العالم. خلصنا من الأنغوس الاسكتلندي، نيجي لمعشوق الجماهير، الحيوان اللطيف اللي مسبب إدمان لشريحة ضخمة من البشرية. زي ما في واغيو في اليابان وفي أنغوس في اسكتلندا، في الخروف في الوطن العربي، هو عراب المائدة وملك اللحوم الحمراء وأكثرها شهرة. الخروف في منه كثير أنواع، إحنا بنعرف وبنستهلك بعض منها، والبعض الآخر بيعيش بمناطق ثانية. في العالم أكثر من 40 نوع من الخرفان، وأشهرها في الوطن العربي هو السردي، البرقاوي، أولاد جلال، والدمان، والنجدي، والعواسي أو النعيمي. وسيبك من كل هاي الأنواع وركز في العواسي أو النعيمي. العواسي أو النعيمي هي سلالة أغنام في جنوب غرب آسيا، وأصلها بلاد الشام والحجاز والكويت ومصر، وهي من الأغنام دهنية الذيل. وهذه السلالة ذات لون أبيض مع رأس وسيقان بنية في غالب الأحيان، والأذان طويلة ومتدلية، متعدد الأسماء حسب البلد اللي بيعيش فيها: النعيمي، العواسي، الديري، السوري، البلدي. هاي كلها أسماء لفصيلة واحدة. هاي كلها أسماء لخروف حلقتنا اللي بنسميه في الأردن البلدي. ولهذه السلالة قدرة عالية على التأقلم، فعلى مر القرون تكيفت على العيش مع البدو الرحل ومع الريفيين غير الرحل أيضا، فهي تستطيع المشي لمسافات طويلة للرعي، ولها القدرة على تحمل درجات الحرارة الشديدة، وتتحمل المواسم القاحلة من خلال استهلاك الدهون المخزنة في الذيل اللي احنا بنسميه اللية. طبعا يا سادة، هذا الخروف كثير الترحال للرعي، وهذا بيؤدي لتنوع كبير في غذائه من نباتات صحراوية مثل الشيح والبطم والمرمية والزعتر والمجنينة وغيره من النباتات، ومجموعة كبيرة كمان في الأحراش والغابات في بادية الشام. وهذا الغذاء بينعكس بشكل كبير على طعم لحمه وبعطيه نكهات رائعة. وللمعلومة، نسبة الدهون في هذا الخروف جيدة جدا وممزوجة مع الأنسجة العضلية بشكل ممتاز، بحيث أنه مزيج اللحم والدهن بينتج عنه في النهاية طبق عالي الجودة، إن كان على منسف ولا على كبسة ولا على زرب ولا على مدفون ولا على شواء فحم أو أي طبخة في مطبخنا العربي الفخم. جوعتنا. هيك خلص، وبتمنى أني أكون غطيت أهم 3 لحوم حمراء في العالم، وأنا متأكد أنهم لسه بيستحقوا أكثر من هيك. خلينا الآن نأخذ شوية معلومات عن استهلاك العالم للحوم الحمراء بشكل عام. ما نعرفه أن وتيرة استهلاك اللحوم ارتفعت بشكل سريع في السنوات 50 الماضية، فكميات اللحوم المستهلكة اليوم تبلغ 5 أضعاف الكميات التي كانت تستهلك في أوائل ستينات القرن الماضي، أي أنها ارتفعت من 70 مليون طن إلى أكثر من 330 مليون طن في عام 2017 حسب آخر إحصائية. أحد الأسباب الرئيسية لذلك هو الزيادة الكبيرة في عدد السكان، فمن الستينات لغاية الآن تضاعف عدد سكان العالم لأكثر من الضعف، من 3 مليار نسمة إلى أكثر من 7.5 مليار نسمة. لكن باعتقادي مش هو هذا السبب الوحيد. واحد من أهم الأسباب هو تطور آليات التخزين وحفظ اللحوم. زمان كانوا يذبحوا الذبيحة ويستهلكوها بنفس الوقت، أما الآن ممكن تتخزن لفترة طويلة عن طريق التبريد والتجميد، وهذا بيؤدي إلى سهولة وزيادة استهلاكها. وأحد العناصر الأخرى لهذه الزيادة الكبيرة في استهلاك اللحوم هي زيادة مستوى الثراء عند البشر في هذا الكوكب، وتحديدا الدول الغربية. فبالصدارة أمريكا وأستراليا ونيوزيلندا وبعض الدول الأوروبية هي أعلى استهلاك للفرد من اللحوم في العالم، ويتم استهلاك من 100 إلى 153 كيلوغرام للفرد الواحد في العام الواحد. في النهاية حبايبي، بتمنى تكونوا استمتعتوا بهذه الكمية الكبيرة من الدهون والأنسجة الحمراء على هذا الكوكب الأخضر. حط لي لايك واشتراك حتى تدعمنا ونستمر في تقديم هذا المحتوى الزاكي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.